السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة حنان للمعلومات العامة. احتل الصومال 3 دول استعمارية إمبريالية، وذلك في أواخر القرن ال19، وهي بريطانيا وإيطاليا وفرنسا، وهم بذلك الشعب الوحيد في العالم الذي تحتله 3 قوى عظمى آنذاك في وقت واحد. ويعود ذلك إلى عدة أسباب، من أهمها بسبب اتساع رقعة البلاد، ولشدة بأس سكانها ومقاومتهم للاحتلال، فتقاسمتهم تلك الدول، وأصبحت الصومال الإيطالي، الصومال البريطاني، والصومال الفرنسي. وظل الاستعمار البريطاني والإيطالي يشن الحروب لعقود، حتى استطاعت السيطرة عن طريق إسقاط آخر السلطنات التي حكمت منذ قرون طويلة. سقطت الأراضي الصومالية خاصة السواحل في يد الاحتلال الإيطالي بشكل كامل عام 1908 ميلادي، ولكن لم يستطيعوا الدخول إلى الداخل، حيث ظلت سفنهم على السواحل واحتلوا الموانئ المهمة فقط للسيطرة على التجارة والموقع الاستراتيجي. وهنا بدأت الثورة الصومالية، والتي امتدت لأكثر من 21 سنة، وهي أطول ثورة في التاريخ المعاصر. ومن أبرز المقاومين الشيخ الفاضل الجليل محمد عبد الله حسن، مؤسس حركة الدراويش المقاومة، وحواء عثمان تاكو، وهي أول شهيدة مناضلة في الصومال، حيث قتلت رميا بالرصاص وهي ترشق جنود الاحتلال بالحجارة في مقديشو. استقلت الصومال في 1 يوليو عام 1960، واتحد الصومال الإيطالي والبريطاني وأصبح الصومال الحالي، ولكن الصومال الفرنسي ظل على حاله واستقل لاحقا وأصبح جيبوتي. من ناحية مدة الاحتلال، تعتبر الصومال من أقل الدول التي تعرض إلى مدة احتلال مقارنة بباقي دول العالم. علم الصومال، ولقد رفع العلم لأول مرة عام 1954 في العاصمة مقديشو، وهو علم مميز صممه رجل صومالي مناضل يدعى محمد عوالة، والعلم لونه أزرق يمثل السماء والحرية، وتتوسطه نجمة بيضاء تعبيرا عن السلام والرفاه، وهي خماسية الأضلاع، إشارة إلى الأقاليم ال5: الصومال البريطاني والإيطالي والفرنسي وإقليم أوغادين والمقاطعة الشمالية الشرقية في كينيا. هذه المقاطعة ألحقتها المستعمرة البريطانية والإيطالية إلى دولة كينيا، وكذلك ألحق إقليم أوغادين إلى دولة إثيوبيا، وهي بذلك مناطق صومالية يقطنها الصوماليون، ولكنها اليوم لا تقع ضمن حدود الدولة الصومالية الحديثة. نتيجة لطول سواحلها وموقعها المتميز، تعتبر المياه الصومالية من أغنى دول العالم بالثروة السمكية المتنوعة، وذلك نتيجة لالتقاء التيارات الباردة والتيارات الدافئة في السواحل الصومالية، وهو موطن هجرة ممتاز لعيش الأحياء البحرية وتكاثرها. تمتع الصومال بالثروة الحيوانية الأخرى كالأغنام والأبقار، وفي عام 2019 وحدها صدر الصومال إلى الأسواق الخليجية ومصر واليمن وغيرها ما يزيد على 2 مليون رأس من المواشي، وأكثر المواسم انتعاشا يكون قبيل رمضان، وكذلك في موسم الحج، حيث يقدر بأن تجارة المواشي تدر على البلاد ما يصل إلى $500 مليار سنويا، وهذه التجارة موجودة منذ عقود من الزمن، لطالما تم شحن ملايين المواشي من الصومال إلى بعض الدول العربية. الخروف الصومالي أو الغنم الصومالي هي مميزة بأنها بيضاء برأس أسود، وهي تنتمي إلى فصيلة أنواع الذيل الدهني، ويتم تربيتها ورعيها من أجل لحومها فقط، ولها مسميات كثيرة، منها أسود الرأس الفارسي. ويسمى أيضا بالبربري، وموطنه الأصلي الصومال،
وتعتبر من أهم الركائز الاقتصادية أو المصادر الاقتصادية للصومال اليوم، خاصة مع المتاجرة مع دول شبه الجزيرة العربية. لدى الصومال العديد من الجزر والأرخبيلات التابعة لها، وهي ذات مساحات مختلفة، بعضها صغير ومنها ما هو أصغر مساحة، وهي جزر ذات مناظر خلابة فضلا عن موقعها الاستراتيجي، ممتدة على طول الساحل الصومالي، ابتداء بخليج عدن مرورا ببحر العرب وانتهاء بالمحيط الهندي، ويقدر عدد تلك الجزر بالعشرات. نذكر أهمها أرخبيل جزر باتشوني، وهو أرخبيل ذات موقع ممتاز لديه مناظر جميلة جدا وساحلية، ويتبعها جزيرة تشاندر، شوفيا، يولا، كوياما، دراكاسي، وناجومي. وهذه الجزر تبعد مسافة 1.5 كيلو فقط عن الشواطئ الصومالية، ولها خليج كبير وتقع في المحيط الهندي. وأيضا يوجد أرخبيل زيلع، وهي مجموعة جزر تتكون من 6 جزر فائقة الجمال في خليج عدن، لها شواطئ رملية أهمها جزر سعد الدين وأيبات. تشتهر هذه الجزر بشعابها المرجانية المتنوعة الرائعة، وتعد من أكثر الشعب المرجانية تشكيلا وتنوعا على ساحل الخليج عدن، وتم العثور مؤخرا على 99 نوعا مختلفا من الشعب المرجانية فيها. هذا الأرخبيل أو الجزر غير مأهولة بالسكان، ولكن يزوره الصيادون المحليون أو السياح بين وقت لآخر. نذكر أيضا أن أرخبيل باتشوني وقت الاحتلال كانت محط تنافس بين الاحتلال البريطاني والاحتلال الإيطالي، وشنت الحروب بينهما، وكان من أحد أهم أسباب تلك الحروب السيادة على أرخبيل باتشوني. كانت في البداية بيد بريطانيا، وأصبحت الغلبة أخيرا للإيطاليين حتى وقت استقلال الصومال. تابعونا في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.